السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا la vidéo. غبرت عليكم البنات شويه، شكرا على كل اللي سول فيا، غبرت لي ظروف. المهم ورجعت لكم بهذا la vidéo من اكسيون. عملت معكم واحد الدويره نشوفوا شنو حاطين هنايا. كاينين هاد القشيعات البنات فنين موجودين، وهذيك الذهبي دغيا دغيا كيطيروا بيهم. المهم خديت انا شي حاجات ليلي، وكاينه شوية ديال البرومو. كاينه هاد المنيطات، كاينه هاد الديكورات. فتعرفوا اكسيون مرة مرة كيديروا فيه الجديد. كاين التخفيض في هادو كيديروا 3 الاورو ومنقصين منهم هاد الاسبوع. كاينه هادو ديال الكاما، كاينه هادو خفافين وفيهم واقيلا شي 3 ديال ال colores، هادو منيطات. المهم داكشي ديال الشتا اللي سخون كامل بداو كينقصوا منه. كاين هاد المخدات هادو فنين ذهبيين، وكاين هادو وصافي. دخلت هنايا ليدل. شوفوا البنات هادو كاتبين عليهم زعما راهما طبيعيين. راه انا ما نكذبش عليكم ما بقيتش نثق حتى في حاجة طبيعية على هاد المشكل ديال هاد الحشرات وهاد قراو البنات مزيان الكود. المهم جابوا هنايا هاد المواقن فنين بالبولسيرات ديالهم. كاينه هادو ديال سميطه الجلد، وكاينه في النقري، وكاينه في الذهبي، وكاينه هادو اللي في النحسي فنين البنات. وجابوا حتى هاد الشيشوار المشطه والبلانشا وهذيك ديال. المهم زوينين البنات، كل وحده والثمن ديالها. هذه البلانشا كتعمل 20 الاورو، وهذيك السيشوار وهو مشطه كنظن كيدير واقيلا شي 32 الاورو. وكاينه حتى هاد المشاطي هادو على هاد الشكل هذا، وكاينه حتى الشيشوار وكيخرجوا مزيونين البنات. انا عندي شيشوار ديال ليدل راه 4 سنين هو عندي وباقي يعني مزيان. وحاطين هنايا هاد القشيعات هادو من هاد الماركة هادي، فيهم كنظن واقيلا شي 14 بياسه وكيديروا 20 الاورو. المهم جابوا مجموعة ديال القشع من هاد النوع هذا، من هاد الماركة هادي. حتى السربيتات حتى من هاد الماركة، وحتى المنطيل ديالهم ها هما هادو السرابت ديال هاد، يعني كيجي داكشي خويق، وكتحط القشاعي وكتحط السريبيطه، كتحط هادو الكيسان حتى هما من ديك الماركة. وحتى هادو الكيسان فيهم 6 10 الاورو. وكنشكر كل وحده بارطاجات القناة ديالي، شكرا. والله يجازيكم بخير، لان كيجيوني في التعاليق بعض المشتركين كيسولوا على الجديد، ان كاين الناس جداد هنايا كتبغي تعرف البلايص من التخار، كيبغيو يعرفوا الجديد، كيبغيو يعرفوا. المهم ان شاء الله يا ربي نبقى نبارطاجي معكم الجديد، ونتمنى من الله ان شاء الله يا ربي نفيدكم. نتوما البنات غير بارطاجيو لي القناة، عاونوني بال partage باش هكذا تعم الفائدة على الجميع. وشوفوا يا البنات الغلا اللي ولا، انا صورت لكم غير في الجهة ديال الجبن. شوفوا 4 الاورو، 5 الاورو. الجبن اللي كنا كناخذوه ب2 الاورو راه ولا ب4، يعني الاسعار دوبلت، يعني ولاو النص بالنص كنظن انا، حيت هذاك الموتزاريلا كنا كناخذوه باورو و47 راه ولا دابا 2 اورو و50. ها نتوما كتشوفوا البنات، وماشي حتى كمية كبيرة، يعني فيهم. هكذاك 200 غرام بحال هكذا. كلشي غلا البنات، كلشي. ها نتوما كتشوفوا 5 الاورو، 49، 4 الاورو. هذاك الجبن كنا كناخذوه عيب 2 اورو. يعني الله يلطف بنا يا ربي، راه ولا الغلا في العالم كله، ولا الله يحفظ الحرب، الزلازل، الله يرحم ساكن هذوك الناس اللي ماتوا في هاد الزلزال هذا اللي وقع في سوريا وفي تركيا. الله يرحمهم مساكين، الله يكون معاهم. راه زعما شي حاجة راه كتقطع في القلب، ولا حول ولا قوة الا بالله. الله يلطف بنا والله يفعل بنا خير، والله يحسن الخاتمة ديالنا يا ربي. ان راه في الدنيا هذه ما بقى ما كيعجب، والله يلطف بنا يا ربي. هذا الفيديو هذا درت لكم جولة في 3 ديال المحلات. الاول في اكسيون وفي ليدل، ودخلت لالدي. المهم هذا راه الدي. يلا خليكم حتى كاينه شي حويجات فنين غزالين، كاينه الصبابط، كاينه الكبابط، كاينه بزاف ديال الحاجات. خليكم البنات مع الفيديو حتى الاخر، وشكرا على حسن المتابعة ديالكم. ما تنسونيش اللي دخلوا عندي يعني شافوا القناة اول مرة، عملوا اشتراك في القناة وبارطاجيو القناة هكذا باش تعمل فائدة. وشكرا على حسن المتابعة ديالكم. اي استفسار خليوه لي في ال commentaire وكنجاوبكم على جميع الاسئلة ديالكم. حسن فيديو اخر، خليتكم في امان الله، السلام عليكم، وكملوا الفيديو حتى الاخر.